وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. يا جدعان ثواني يا جدعان، ثواني بس خليكم معانا بالله عليكم عشان انا تعبان نفسيا، عشان والله العظيم انا جبت اخر من الدنيا دي. ركزوا معايا، البنت اللي عندها 15 سنه دي ختمت القرآن الكريم كله من شهر 8 لشهر 11، يعني ختمت القرآن كله تقريبا في سنه او اقل من سنه. انتوا بتقولوا ايه؟ 30 جزء؟ ختمت 30 جزء من القرآن الكريم في اقل من سنه؟ انت متأكده؟ ده كان هدفي وانا كنت مصره ان انا احققه. يا سبحانك يا رب يا جدعان. بص انا هقول لك على حاجه برضو، انا ممكن احفظ القرآن كله في يعني مثلا في 3 سنين، بس لما احفظه ده لو انا معجزه، يعني 3 سنين دي معجزه، انا بقول لك دلوقتي في سنه لما احفظه مش هيكون كده. ده حفظ القرآن عن ظهر قلب، حفظ القرآن عن ظهر قلب، يعني تيجي تسألها في اي حاجه شكرا. المفروض المستوى ده من القرآن بتوصل له بعد 3 4 ختمات، لا دي بتقول لك من اول ختمه هي خلاص قاعده بتسالني في اي حاجه، بقول لك سوره ايه وبكمل لك من ما انت عايز. يعني بسالها بتقول لي ممكن اكمل لك حتى لو سوره الدين اسمعها لك كلها، اطول ايه في القران تسمعها كلها من غير ولا غلطه، دي عايزه قاعده. والله يا بنتي انا كنت فين من زمان، يا ريتني كنت جيت لك من زمان. انا عايز اسمع حاجه بصوتك تاني، انا عايز كده اسمع ايه انت بقى كده بقى من الايات اللي انت بتحبيها، الايات اللي انت مثلا بتيجي عندها كده وتقولي ازاي الناس ما سمعتش الايه دي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. صدق الله العظيم. أنا عايز أفهم بقى، أنت حفظت القرآن في سنة ودي معجزة، يعني من الصعب حدوثها. المفروض انت اصلا تطلعي على كل القنوات والقنوات كلها ما يبقاش وراها الا جنى المعجزه. والله العظيم يا بنتي لما 15 سنه تحفظ القران كله في سنه دي حاجه غريبه وعن ظهر قلب، يعني موضوع منتهي، اتختم القران، اتختم على قلبها سبحان الله. دلوقتي انت حفظت القران مع مين؟ يعني مين المحفظ عشان نشوفه بقى المحفظ ده يقعد يحفظنا كلنا بقى، ما انا عايز اروح له. اولا بفضل ربنا سبحانه وتعالى، ثانيا يعني بفضل مامتي، هي ما سابتنيش وكانت معايا في كل وقت في كل حاجه، وتقريبا كنا بننظم كل حاجه مع بعض سبحان الله. وانا عندي مصحف برايل تمام بقدر اتابع منه، وانا بحفظ من على الموبايل من الشيخ محمد صديق المنشاوي. نعم، حفظت مع مين؟ الشيخ محمد صديق. حفظت مع الشيخ محمد الصديق مع الشيخ محمد الصديق المنشاوي توفى، يعني انا عايز اعرف على الموبايل. انت حفظت القرآن كله مع الشيخ، يعني الشيخ محمد صديق المنشاوي هو اللي حفظك القرآن وهو متوفي؟ يا جدعان لا صدقوا اهو، انا ما بكدبش عليكم. بنت عندها 15 سنة بتحفظ القرآن كله مع الشيخ محمد صديق المنشاوي وهو متوفي، يعني ما راحتش للشيخ قالت لك انا هحفظ مع ده. طب اشمعنى الشيخ محمد صديق المنشاوي؟ لا انت بتعملي ايه ده؟ ايه اللي هي بتعمله ده؟ انا ارتحت له جدا، ويعني حاولت في يوم ان انا اغيره، بس الحقيقه يعني كنت عايزه اتعرف على قراءات تانية وحاجات تانية، بس الحقيقه يعني انا يعني ما قدرتش صراحه، لانه انا بحب طريقته في القراءه، طريقته في الوقف، طريقته في كل حاجه. يعني انا لما بلاقي اي حد غيره بيكون شغال على التلفزيون او في اي مكان، الحقيقه اصلا يعني مش بركز معاه اطلاقا، لكني لما انا بلاقيه هو يعني دي بتبقى حاجه مختلفه. يعني انا النهارده طبعا قراءه سوره الكهف يوم الجمعه يعني حاجه ما فيش حد بينساها ابدا،
فانا لما انت بقى بتقري القران كله يعني سوره الكهف كده بتقعدي بقى مع نفسك كده تقرايها كلها عن ظهر قلب، ولا مثلا بتمسكي المصحف البرايم لا غيبا. غيبا بتقري سوره الكهف كده غيبا كده؟ يا جدعان ده انا دلوقتي واقف قدام معجزه بالله عليكم. المفروض الفيديو ده يكسر الدنيا، يعني ملايين مشاهدات. الفيديو ده لو ما انتشرش يبقى حرام علينا، نقفله الصفحه دي احسن. لا ركز معايا، ده بتقول لك حفظت القران كله تاني مع الشيخ محمد صديق المنشاوي وهو متوفي. يعني انت متخيل بنت دلوقتي في 2024 واحنا في شهر واحد حفظت القران كله في سنه مع شيخ متوفي؟ هسألها اخر سؤال عشان نقفل بقى الحلقه، ولازم الحلقه دي تكسر الدنيا يا جدعان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. سورة ايه؟ طب كملي كده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهم علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين آياته للناس لعلهم يتقون. كذلك يبين ايه بقى؟ كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. بسم الله ما شاء الله. يا جدعان انا قدام، صدق الله العظيم، انا قدام معجزة مصرية المفروض تحتل العالم. الفيديو ده لو جاب ان شاء الله باذن الله مليون مشاهدة انا هنزل لجنة بهدية تكون مهداة من قناتنا، القناة اللي فيها 6 مليون متابع، هنزل لها كده بهدية ونعمل معاها حلقة تاني ونختبرها في القرآن الكريم لايف. هفتح معاها لايف كده وانتوا تسألوها وهي تجاوب، عشان جنة دي بجد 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 المفروض الواحد ما يسيبهاش. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عايزك بقى تقولي لهم ما تنسوش تعملوا لايك وشير بنية انتشار الخير. هما يعني لو انا عجبتهم اكيد هتعجبيهم، ده غصب عنهم. لو انا عجبتهم ده انت بتقولي لهم قرآن كريم. اكيد لو انا عجبتهم يعني هم اكيد مش هينسوا اللايك يعني. ان شاء الله باذن الله. السلام عليكم. والله العظيم انت متواضعه. السلام عليكم.